هو كان العيد من ذاك الزمان، من رفع ايدك نبينا وايدوك، قال بخن يا علي بيوم الغدير، هم اول ناس ذول اللي عايدوك. وهو كان الحادثة بخطبة وداع، واكتمال الدين يوم النصبوك، باكتمال الدين بالله وماكو عيد، يا علي شنو القضية تجاهلوك؟ وهو مو احنا الفرطنا يصير عيد، هو عيد قرروا ما قرروك يا علي، لو قرروا تسقط عروش يا علي، لو قرروا تسقط عروش وماكو اول، انت راح يقدموك، ولذلك ما رضوك تصير عيد. هو مو زين وعلي وما حرموك.